خاي اسامه، واش dropshipping باقي فيه الفلوس؟ donc خاي ولا اختي، بكل صراحة اي مشروع في الانترنت، business يعني موديل، يعني واحد domaine ولا الدومينات كاملين اللي كاينين في الانترنت كاملين بهم فيهم فلوس طبيعة الحال. ولكن واش dropshipping باقي فيه فلوس؟ ياه اخي ولا اختي، باقي فيه الفلوس، وصراحة الفلوس ديالو ما غاديش تسالى، ولكن فيه المنافسة غادا وكتزاد، خصوصا انه في 2023، 2024، في السنوات المقبلة راه المنافسة في dropshipping صراحة ملي كنشوف انا راه خياليه، خصوصا ان شركات كبارين بزاف كتدخل كتنافس في ال dropshipping. علاش؟ حيت كل ما كيحتاج في الامر هو واحد راس المال كبير، خبراء، واحد groupe كبير ولا واحد team كبيرة خدامه في واحد الشركه، ما كتخرج ما كتدرج ما كتجيبش السلعه، ما كتحمق راسها مع شي حاجه، خدامه dropshipping. هادشي علاش اخاي ولا اختي، الا كنتي مبتدئ، ركز، مبتدئ بوحديتك ولا نتوما جوج الناس ولا ثلاثة الناس، فراه صعيب صراحة بزاف انكم تربحوا في ال dropshipping وانكم تنجحوا في ال dropshipping، يعني غيكون تحدي صعيب وصعيب بزاف. هادشي علاش اي واحد بغى يبدا ال dropshipping يحاول ما امكن يبدا بشي domaine اللي هو بسيط، سواء social media marketing agency، سواء des services، سواء freelance، سواء e-commerce، سواء digital products. المهم اي حاجة يحاول يستثمر في هادشي ويبدا. علاش؟ حيت ما كيحتاجش شي واحد راس المال كبير وما كيحتاجش شي واحد الخبرة كبيره، على العكس انك غادي تبدا وغادي تزيد وانت ماشي step by step وانت كتطور من الخبرات ديالك ان شاء الله. dropshipping فيه الفلوس ولكن فيه منافسه، قدرتي عليه بدا فيه، كنتي ما قدرتش عليه بعد منه، خدم شي حاجة اخرى حتى تزيد تطور المهارات ديالك، ديك الساعة مرحبا بك في ال dropshipping.